فوالا غادي ناخدو حركة جسم صلب على مستوى أفقي. دونك هنا ناخدو حركة بدون احتكاك، وناخدو هنا حركة باحتكاك. دونك مستوى أفقي، وهذا جسم صلب اس مركز قصوره جي. ناخدو 3 ديال لي فورس. دونك اف قوة باش غنحركو جسم من ا ل بي، بي لو بوا دو اس ايكال ام فوا جي، وبدون احتكاك بمعنى ار غادي تكون عمودية. ار هي تأثير السطح على الجسم. حالة رقم 2 حركة باحتكاك. نفس القوة غادي ناخد اف بي. دونك لا نورمال اللي كدوز من جي بيان سور، عندنا جي هنا، ولكن ار ما غاديش تبقى عمودية على السطح. علاش؟ لأن دابا كاين الاحتكاك. دونك جسم غادي في هاد المنحى ار غادي تكون كونتر لو سونس دو موفمون. الوغ ار هي هادي. حنا كنعرفو ديجا ار est composé de 2 composantes اللي هما Rn R normal و R tangentiel. voilà R tangentiel ou bien كنسميوها قلنا petit f. 5 شفنا ديجا بأن R égale Rn plus Rt أو la petit f اللي هي R égale la racine de Rn carré plus Rt carré. alors غنبداو حركة بدون احتكاك. دونك بتطبيق القانون الثاني لنيوتن، شي يقول القانون الثاني؟ كيقول لا سوم دي فورس اكستيريور ايغال ام ا، مجموع القوى يساوي ام ا. ناخذ هذا هو لاكس او اكس، المحور الذي تتم فوقه الحركة. لا سوم دي فورس بمعنى اف بلس بي بلس ار ايغال ام ا. غنديرو لا بروجيكسيون ديال هاد العلاقه، غادي نديرو الاسقاط ديال هاد العلاقه على المحور او اكس. الوغ غادي تعطينا اف اكس بلس بي اكس بلس ار اكس ايغال ام ا اكس. دونك مادام الحركه كتم فقط على او اكس، ا اللي هي ا اكس بلس ا ايغريك، دونك مادام الحركه كتم فقط على او اكس يعني ا ايغريك ايغال 0. c'est-à-dire que A égale AX. ولا بغينا المنظم A هو AX. فوالا دونك هنا غادي تولي هاد العلاقة FX. غندير الإسقاط ديال F على X، عندي نفس المنحى. دونك FX هي F بلس PX عمودية على X. ديما القوة العمودية الإسقاط ديالها 0. R كذلك عمودية الإسقاط 0. دونك اف اكس هي اف بلس 0 بلس 0 ايغال ان فوا ا اكس هي ا. الحركه تتم فقط على المحور او اكس. دونك ديما كناخذوا ا اكس ايغال ا. يمكن لينا نحسبوا اف الا عندنا ام و ا، يمكن لينا نحسبوا لاكسيليراسيون الا عندنا اف و ام. دونك حنا نخليو اف ايغال ام ا، ومن بعد في ليكزارسيس تتحسب المطلوب. دابا الا كانت الحركه تتم باحتكاك، دونك في هذه الحاله عندي 3 ديال القوى. دونك لا سوم دي فورس سولون لا لوا دو نيوتن est égal ام ا، اللي هما بي بلس اف بلس ار ايغال ام ا. الوغ اف ديما هي، دونك الا خدينا هذا هو او اكس، اف هي اف اكس اللي هي
اف بلس بي عمودية 0 بلس ار كتكون من ار ان و ار تي. الوغ بالنسبة ل ار ان عمودية غادي تعطينا 0. نقدر نزيدها هنا تبان. دونك اش درنا هنا؟ رومبلاسينا ار ب ار ان بلس ار تي. الوغ ندير دابا الاسقاط. اف في نفس المنحى دونك هي اف اكس هي اف، بي عمودية 0، ار ان عمودية 0، ار تي كونتر لو سونس. كونتر لو سونس غادي ندير موان ار تي ايكال ام ا اكس اللي هي ا. الحركة تتم فقط على المحور او اكس. دونك في هذه الحالة يمكن لي نلقى ار تي الا بغيت، يمكن لي نلقى اف، يمكن لي نلقى ام ا، يمكن لي نكتب تو سامبلومون ار تي ايكال الا ردنا لهنا تولي بوزيتيف ونجيب ام ا لهنا تولي اف موان ام ا. فوالا فوالا. ومن بعد كنستعملها في ليكزارسيس على حساب لي دوني وعلى حساب شنو هو المطلوب في ليكزارسيس. ان بتي رابيل بالنسبه لي فروتمون. دونك هاد لونغل هادي كتسمى، قلنا هادي هي ار نورمال وهادي ار طونجونسيال، و لا سوم ديالهم هي ار ايكال ار ان بلس ار تي. دونك هاد لونغل كتسمى angle phi de frottement, tel que coefficient du frottement K égale tangente phi معامل الاحتكاك كيساوي RT على RN. حركة جسم صلب على مستوى مائل. من بعد ما شفنا le mouvement sur un plan horizontal, maintenant on va voir le mouvement d'un solide sur un plan incliné. Donc A, mouvement sans frottement, حركة بدون احتكاك. Donc هذا سطح مائل بزاوية ألفا. Et on va considérer S comme un point matériel. نعتبره جسم عبارة عن نقطة مادية. دونك باش يبانوا الإسقاطات ديال القوى. هذا المنظمي العمودي على السطح المرمي جي بيان سور اللي هو موازي ل او إيكغيك، وهذا او اكس المحور الذي تتم فوقه الحركة. الجسم إلى أرسلناه من او سون فيتاس انيسيال بدون سرعة بدئية، دونك غادي ينزلق على هذا السطح المائل، و القوى لاش غيخضع هي بي الوزن ديالو بي، و ار مادام قلنا بدون احتكاك دونك ار غادي تكون عمودية على السطح الذي تتم فوقه الحركة. فوالا. بي تنقسم إلى مركبتين، نديرو إسقاط العمودي على أو إكس، إسقاط عمودي على أو إيكغيك. فاش نديرو إسقاط على المنظمي، المنظمي قلنا ديجا راه يوازي أو إيكغيك. ألور إسقاط العمودي على المنظمي بحال إلا درنا الإسقاط على أو إيكغيك لا ميم شوز. دونك إسقاط العمودي على أو إكس غادي يعطينا هنا بي إكس، والإسقاط العمودي على أو إيكغيك غادي يعطينا بي إيكغيك. فوالا. إلا درنا الاتجاه ديال هاد بي، دونك إلا كملنا بي لا ديريكسيون ديال بي غادي تكون عمودية على السطح الأفقي، وبالتالي غادي نحصلوا على هاد المثلث هذا اللي غادي نرسمو هنا. هاد المثلث اللي هو قائم الزاوية هنا، وعندي هنا الزاوية ألفا. ألوغ هاد الزاوية اللي بقات بما أن مجموع قياسات زوايا مثلث هو بي، إذن هاد الزاوية اللي بقات القيمة ديالها هي بي سور 2 موان ألفا. بي سور 2 موان ألفا بلس بي سور 2 إيكال بي. وإلا خدينا هاد البتي تريونغل هذا اللي تا هو ريكتونغل، علاش؟ لأن درنا لا بروجيكسيون أورتوغونال باش نلقاو بي إكس. دونك حتى هذا مثلث قائم الزاوية. دونك قائم الزاوية، إذن عندي هادي بي سور 2، وهادي ديجا بحال شفنا هي بي سور 2 موان ألفا. إذن شط هادي اللي هي ألفا. إلا جمعنا لا سوم خصها تلقى عندنا بي ألفا ألفا. دونك إلا عندي جوج ديال لي تريونغل هكا، هاد الزاوية هادي تقايس هاد الزاوية موديلو دو بي بيان سور.
فوالا. اذا الا كانت هذه الفا راه هذه حتى هي الفا. فوالا. الا خدينا هذه الفا عندنا اسقاط عمودي على او اكس و او اي ديال بي. دونك غادي نخدمو بالكوسوسين مادام عندي مثلث قائم الزاويه. الوغ سينوس الفا ايغال هذيك الفا حتى هذه راه الفا متبادلتان داخليا اذا متقايستان. سينوس هو المقابل على الوتر اللي هو بي اكس سور بي، والكوسينوس هو المحاذي على الوتر، او الكوسينوس هنا المحاذي على الوتر، والمحاذي اللي هو بي y سور بي. فوالا. غنجيو للقانون الثاني. دونك سولون لا لوا دو نيوتن لا سوم دي فورس اكستيريور ابليكي سور اس اللي هنا اعتبرنا اس هو لو بوين ام. Donc on a considéré S comme un point matériel. Donc la même chose بالنسبة للقانون الثاني كنطبقوا على نقطة مادية متحركة أو لا جسم. donc نفس الشيء. La somme des forces égale MA. La somme des forces اللي هي P plus R égale MA حسب القانون التالي. La loi de Newton. Voilà, selon la loi 2, P plus R égale MA implique. Donc, غادي نديرو الإسقاط على المحورين sur l'axe OX et على المحور OY. على المحور OX غادي تعطينا PX plus RX égale M AX، وعلى المحور OY غادي تعطينا PY plus RY égale M fois AY. دونك ديجا شفنا بأن A égale AX لأن الحركة تتم فقط على المحور OX. AY égale 0. الحركة لا تتم على OY. دونك غادي تعطينا هذه. alors PX إلا درنا جداء الطرفين جداء الوسطين PX هي P sinus alpha plus RX R عمودي على X دونك RX 0 égal M AX اللي هي A. PY إلا درنا جداء الطرفين PY هي P cos alpha، ولكن عندي هنا PY contre le sens de Y ماشي بحال PX عندها ميم سونس ديال E متجهة الوحيدية على المحور OX، ولكن PY عكس المنحى. دونك غادي ندير فعلا PY P cos alpha، ولكن في الإسقاط غتولي موان P cosinus دو ألفا بلس R عندها نفس المنحى ديال OY. دونك ماشي عمودية، كون كانت عمودية بحال OX ندير 0 هنا. R موازية لأوي ونفس المنحى، دونك RY هي R إيكال M فوا AY M فوا 0 إيكال 0. يمكن لينا نستنتجو هنا فينالمون أن A إيكال P. خلاص كنعرفو حنا P ديجا هي ام جي. دونك هادي ام جي وهادي ام جي سينوس الفا ايكال ام ا، نختزل بام تبقى ليا ا ايكال جي سينوس الفا. دونك ار الا ديت هادي لهيه تولي بوزيتيف. الور ار ايكال بي كوس الفا اللي هي ام جي كوس الفا. بقات لنا حركه بدون احتكاك غنديروها في التمارين. حركة بدون حركة باحتكاك. دونك غادي نديروها سو فورم ديكزارسيس. نجمع غديرو لي زيكواسيون اورير المعادلات الزمنية. دونك عندنا دو كا. إلا كان لو موفمون يونيفورم حركة منتظمة، وإلا كان لو موفمون يونيفورميمون فاريي حركة متغيرة بانتظام. دونك في لو موفمون يونيفورم ريكتيلين ولا ماشي ريكتيلين هنا اون جينيرال. في لو موفمون يونيفورم on a l'accélération bien sûr égale 0. علاش؟ لأن la vitesse égale à une constante. وحنا شفنا déjà بأن l'accélération هي la dérivée de la vitesse. Alors la dérivée d'une constante est égale à 0. بالنسبة ل x
اللي هو لابسيس اون فونكسيون دو طون. كنهضروا على معادلات زمنيه، ما حد جسم كيتحرك، ما حد لابسيس كيتغير مع مرور الزمن. دونك يمكن نكتب اكس ولا اكس دو تي ايغال في ولا في اكس لا ميم شوز دو تي بلس في زيرو. بطبيعه الحال في زيرو هي السرعه البدئيه للجسم، السرعه عند تي ايغال زيرو. بالنسبه لو موفمون يونيفورميمون فاريي، دونك في هذه الحاله l'accélération قلنا égale à une constante v égale à t plus v0. la vitesse ولا v كنكتبوا v ولا v de t بحال لان حتى لا فيتيس هنا كتغير مع مرور الزمن. بالنسبه ل x كنكتبوا x ولا x de t la même chose égale 1 demi à t au carré plus v0 de t plus x0 tel que x0 هو l'abscisse initiale الأفصول البدئي c'est-à-dire l'abscisse lors t égale 0 et v0 aussi la vitesse initiale السرعة البدئية بمعنى السرعة عند t égale 0.